17 مليون وبغيتي طوموبيل موديل جديد اقتصاديه، شنو تاخذ زعما احسن من هذه؟ فولكس بولو موديل 2021 وال kilométrage غير 56,000. كنهضروا على فولكس فواجن، كنهضروا على واحد الطوموبيل اللي vraiment fiable بزاف، يعني كياخدها الانسان كيتهنى. عندها موتور 1.1 لتر والضريبه غير 350 درهم، يعني طوموبيل اقتصادية بزاف وديال التحركات اليومية بامتياز، وتم ال consommation ديالها يعني مناسبة للجميع. هذه العامره فيها كاع، يعني عندك un toit panoramique ouvrant، عندك écran tactile 8 pouces اللي فيها بلوتوث، فيها contrôle multimédia et d'autres applications. عندك des pneus جداد و des jantes aluminium 15 pouces. واخيرا عندك les radars aide au stationnement القدام وكاينين حتى اللور.